السلام عليكم. في هاد السيونس نبغيو نشوفو جوج ديال الحوايج في الفيديو هذا، طابلو كوازي ديناميك اي لو سو توتال. نبداو بالطابلو كوازي ديناميك. الطابلو كوازي ديناميك c'est une fonction dans l'Excel qui sert à faire un synthèse d'une table de données. Alors تكون عندي un table de données و تنبغي ندير l'analyse ديال هذاك الطابلو ou bien تنبغي ناخد من الطابلو سيغتان انفورماسيون. باغ اكزومبل هاد لو طابلو اللي عندنا سيغتان فوندور، عندنا باغ اكزومبل عباسي وهناد وكريم اكسيتيرا. عندنا لي موا د جانفي افريل. الوغ شاك فوندور شاك موا شاك فيل شحال باع ليا من اورديناتور وشحال باع ليا من امبريمونت و لو توتال دي فونت ديالو. الوغ نبغي نعرف بوغ اون غيزون لا اون اوتر في شاك فيل في شاك موا شحال بعت في لو توتال، chaque vendeur في chaque ville شحال باع ليا في لو توتال. الوغ نقدر العباسي يرجع لي الكادا دو فوا باغ اكزومبل. نبغي نعرف باغ اكزومبل مثلا دي زانفورماسيون بحال هكا. الوغ تنستعملو طابلو كوازي ديناميك. الوغ supposons la question اللي عندنا هو calculer ولا utiliser le tableau croisé dynamique pour calculer la somme ou le total des ventes par vendeur par ville. D'accord. Alors تمشي l'insertion, نمشي نختار نكليكي au milieu ديال الطابلو كروزي ديناميك. تنختار الطابلو كروزي ديناميك. الا اختاريت غرافيك كروزي ديناميك غير تيزيدني ان غرافيك مع داك لو طابلو. نختارو الغرافيك ولكن راه ماشي شي حاجه. الوغ هنا تنخليها في نوفو تنكونفيرمي غير لا سيليكسيون. بغيتي سيليكسيوني ليا الطابلو غير تنكونفيرمي لا سيليكسيون ديال الطابلو وندير اوكي. الا كان شي بروبليم نقدر نعاود نسيليكسيوني هذاك لو طابلو ديالي وندير فوالا. هذا هو الغرافيك. غنهبطو بور انستون شويه لتحت. الوغ نرجعو لا كيستيون ديالنا. قالك كالكولي لو توتال دي فونت par vendeur par ville par exemple. Alors ناخد لي فوندور تنحطهم هنايا في لي تيكيت دو كولون وفي لي لين تنحط لي فيل وفي لو توتال اللي باغي نكالكولي انا غادي نحطو هنا. فوالا ها هو عطاني شاك فيل شاك فوندور شحال عنده. نقدر نقلبها له. نقدر نجيب مثلا فوندور هنا يعطيني طابلو ديناميك دي نوتخ فاسون. نقدر نقلبهم للكولون نردو لين واللي نردو كولون. يجي يعطيني هنايا لي فوندور ويعطيني هنايا لي فيل. سا ريفيون ميم. الوغ البلاصه اللي خاويه سا فودير زيرو. الوغ هنا تعطيني لو توتال جينيرال دو شاك فوندور وهنا تعطيني لو توتال جينيرال دو شاك فيل. فوالا هذا هو الطابلو كروزي ديناميك. ابروبو ديال الغرافيك تعطيني مع ان غرافيك اللي تيكون حتى هو ديناميك. اون فوا تنموديفي شي حاجه سيبوزون قال لي كالكولي le total des ventes par ville par mois par exemple. غنحيد لي فوندور وغناخد لي موا غنحطهم في شي واحد من هادوك لي زاكس كوم سا. غادي نقدر ناخد لاناليز ديال هاد لو طابلو ديالي. سيبوزون بغيت نشونجي هاد لا فورمول ديال لا سوم. بغيت نكالكولي لو نومبر. الوغ كومبيان دو فوا مشينا شاك موا شاك فيل. الوغ تتكليكي في هنا كليك غوش بارامتر ويا كنت تختاري نومبر. تختار لي لا هذا نومبر و 100 موين. سا ديبون على لا فورمول اللي بغيتي تخدم بها. داكوغ وغندير لي اوكي. فوالا غيكالكولي. هنا غادي نعرف باغ اكزومبل كازا مشيت ليها 9 فوا، فاس مشيت ليها 3 فوا، جانفي اكسيتيرا. دونك لو توتال دو ديبلاسمون اللي عندي في جانفي 15. ابروبو ديال لو سو توتال نرجع للفاي دو كالكول ديالي الاولى. سيبوزون بغيت نكالكولي مثلا لو توتال ديال دو شاك فوندور بوحدو ou bien le total de chaque mois بوحدو ou bien le total de chaque ville بوحدو. le total ديال لي بي سي مثلا اللي بعت مثلا في chaque ville. alors ça dépend على la question اللي عندي هنا. مثلا قال لي le total ديال de chaque mois نجمع جوج. alors اول حاجه خصني نديرها je dois sélectionner le tableau وندير لو تري. غنمشي لدوني trier par quoi puisque هو قال لي واخا ناخذ question مثلا par mois. غنمشي هنا ناخذ لي موا ولا ندير لي اوكي. علاش؟ باش يجمع لي افريل بوحدهم جونفي بوحدهم شاك مو بوحدهم. علاش نمشي للسو توتال بيان سور نخلي لو سيليكسيونمون ديال لو طابلو. غنقول لي اداك اشاك شونجمون دو كوا اشاك شونجمون دو موا. داكوغ
Je vais utiliser la fonction somme. Supposons le demandant si l'exercice a demandé d'autres fonctions. Donc, on va sélectionner une autre fonction. Voilà. Je vais le total. Alors, on va dire le total ou bien la somme des PC, des imprimantes ou le total général. OK. Voilà. Le total avril des PC, des ordinateurs. On a le total général. On a des janvier, juillet, octobre et le total général. D'accord. Rejoins en arrière. Supposons qu'on la question par ville. Utiliser le sous-total pour calculer la somme des ventes par ville. D'accord. Alors, غادي sélectionner le tableau ديالي كامل. غنمشي للسوتوتال. غنمشي أول حاجة لو تري. غنمشي لعند لي فيل. نتريي لي فيل. L'ordre croissant décroissant, c'est pas grave. L'essentiel, c'est que ياخد لي chaque ville بوحدها. بعد cliquer total. À chaque changement de quoi cette fois? À chaque changement à chaque changement de la ville. D'accord. Donc صار ville تخليها somme. نكوشي داكشي اللي بغيت. مثلا بغيت انا غير لو توتال بوحدو هو اللي دار لي لو كالكول. ناخد لو توتال بوحدو. اوكي فوالا. ها هو لو توتال ديال فاس. لو توتال ديال كازا ديال طنجة de chaque ville comme ça. D'accord. On a تعطيني toujours le total général. Voilà. Alors voilà, j'espère bien que le tableau dynamique et le sous-total est connu. Et à très bientôt, Inch'Allah.